السلام عليكم ورحمة الله. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبافضل صحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم في الفيديو هذا. اليوم ان شاء الله غادي نديكم معايا شاطئ الدالية، شاطئ الدالية اللي كيتواجد في ضواحي طنجة. ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي توصلوا له بالمواصلات ديالو بكلشي ديالو ان شاء الله. الشاطئ هذا اللي كيعرفوه الناس بالنقاوة المياه وبالرمال الذهبية ديالو، وصراحة كتعتبر من افضل 5 شواطئ اللي كاينين في الشمال. اذا جينا نقارنوهم راه هو يكون الاول ان شاء الله، او اللي يقدر يكون شي شاطئ اللي هو قريب ليهم، مثلا بحال بلينوش. ان شاء الله اذا كتاب غادي نمشيو ليلو ان شاء الله. وعندي واحد الفيديو عليه العام اللي فات كنت مشيت، فاللي بغى يدخل ليلو انا نخليكم في ال description. بالنسبة للمواصلات كيف ما كتشوفوا هنايا، هذه ال rond-point ديال هيلتون اللي حدا هيلتون اللي في الظهر ديال la gare. هنا كيف ما كتشوفوا هادو التاكسيات اللي كيديون تما، كيديون داليا او القصر الصغير، كي بعض منهم كيفوتوا كيمشيو حتى لبليونيش على حسب الطلب ديال المسافرين. كاينين التاكسيات اللي كيديون داليا 20 درهم حتى 30 درهم. كاينه transport كيديو ب15 درهم او ب10 درهم على حسب الوقت. بحال مثلا ملي كتكون عاد ما تمشي في حالك من تما كتكون كيطلبوا منك 15 درهم. وبالنسبة للترامبيه او الطوبيس او الحافلة على حسب اللي كتسميوها نتوما، ف 8 درهم. انايا كدوز بشواطئ عديدة اللي كتسمى قريبه لطنجه، بحال القصر الصغير، بحال الديكي، بحال بودليان، بحال بزاف. يعني كاين تقريبا 9 شواطئ اللي كتمر منهم عاد كتوصل للدالية. الاخوان كيف ما كتشوفوا حنايا جينا غنجيو للداليه. كيف ما شفتوا في الاول كتجيو مع الطريق هذه، كتجيو مساري مع راسكم، سواء جيتوا في الطوموبيل ديالكم او جيتوا شي مواصلة اخرى. يعني المهم لا ما حتى شي. الطريق بين شوف كتركبوا في la gare، غتركبوا من تما وغتجيو مساري مع راسكم في الطرامبيه ولا في التاكسي ولا الطوموبيل ديالكم. يعني ها غندخلوا من هنا، شي حاجة غندخلوا من هنايا. شوف غنعطيكم واحد الحل، ما تتبعوش طريق ال chantier، يعني طريق الطوموبيل ما تبقاوش هوادا فيها، شوف الغابة غتختصروا الطريق، فهمت؟ يعني انا غنوريها لكم وان شاء الله يتمنى يجيبكم فيديو. انت فيديو يوصل لك 10 K 10 K view ان شاء الله. معنا الصديق هذا اللي ما كيعرفوش، هذا الاخ تايخ كنطلع على طاري عنده ماشي في اليوتيوب، فهمت؟ هاني عشيري عزيز بخاوه. خليكم معنا في فيديو. شنو نخلص عليا بعد ماذا؟ نخلصوا عليك اللي بغيتي، ماشي مشكل. صافي باش نقول لك نخلص عليك. اخوان كتهودوا من هنايا، هذيك من هنايا كتختصروا الطريق. سما كتهودوا من الطريق ال chantier، غطولوا الطريق على ليكم. هودوا من هنايا من الاحسن باش توصلوا دغيا. هنايا كلشي كيهود من هنا، كيختصر الطريق باش كيوصلوا للبحر دغيا. هنايا صراحة اللي عنده المواصلات وصافي، الطوموبيل اولا شي حاجه. هنايا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم، وما تنساوش تابونا في القناه. اللي كيشوف الفيديو لاول مرة يتابونا وبارطاجيو عن صحابكم، و like like، لان ال like كاين ملي كتعدل ال like يظهر الفيديو اللي عند صحابك وعند الناس بزاف. والتبحيره دازت واعرة مع الاخوة ديالنا. عندك شي كلمة تقول؟ استناو الجاي. لا لا مش معاك شي هضر. استناو الجديد. العز. اخوه تهلاو في راسكم ونتسناو فيديو جديد في شي شاطئ واحد اخر. Peace and love.